شلون طلبتي من المتهم كرار انه يقتل او يغتصب ويقتل الطفلة غزل؟ اول رد من والدة الطفلة غزل، خلونا احنا وياكم نشوف بعد ما كانت الاتهامات على اساس تقولون انه هي سبب مقتل الطفلة غزل. خلونا احنا وياكم نشوف هذا الفيديو، بس قبل لا اشوف الفيديو اعطونا لايك وشاركوا الفيديو للجميع حتى تبين الحقيقة عند الكل، فخليكم ويانا. هذا الدار خرجت الطفلة غزل. شلون طلبتي من المتهم كرار انه يقتل او يغتصب ويقتل الطفلة غزل؟ شنو شفتي وضع بنتك؟ شفت بنت ممدوده على السديه والدكتور هيك يسوي بقلبها. بالضبط مين؟ بس اوقف لي على المكان اللي شمرت من عند الاطفال. طلع لك جنة. هنا رجع وصلت. رجع ايه رجع دفعت المرتين. ايش تتمنين من السادة القضاة شو يصدرون قرار؟ اعدام اعدام وقدام عيني. موضوع البلوكه شلون خطر ببالك؟ هو من قال لي اقتله بواتيس لقيت بلوكه. صار اتفاق مسبق بينكم انه بعد ما يكمل الجريمة يتواصل وياك؟ ايه. شلون؟ اتصل بي قال سويته. شفتها تبكي سديت حلقها ما انقهرت عليها للحظة. انقلت لك عمو. انقلت لك عمو. يصيح عمو عمو. عباس من شافها غطاها مرتين ما ماتت. سيد شال البلوكه طقاها. وحده من عندهن بنت اخوك والثانية بنت اختك. بعد ما شفنا الفيديو حبايب قلبي كتبوا لي رايكم بالتعليقات، شنو رايكم باللي قالته والدة الطفلة غزل وهذا خالها، هم ما تكتبوا لي شنو رايكم بخصوص الكلام مالته. نشوفكم فيديو جديد، مع السلامة.